السلام عليكم شباب. هذا صيد هسه، اشهد الله هسه انا قاعد حمر، ما عنده لا عرافل ولا تور، عنده حمر. هذا قبل نزل ظل يفتر فوق السطح ونزل. هذا لقيت بيه خيوط برجله ووخرته والشعر. هذا شلون لاوي رجله، هذا شوف لاوي. هذا صيد هسه، طير ميت من الجوع والتعب. شوفوا شلون راح ياكل، شوفوا شوف طير ياكل ميت من الجوع. اشهد الله هذا دكتوركم هسه اذا شاف الراعيه بخدمته. طير ميت من الجوع، فحل رصاص، عيونه سود. شوف طير ميت من الجوع. هذا راسه راح اخليه يشبع وياكل. هاي شوفوا طير. هذا لعيون العراق، لعيون متابعيني، لعيون حسين الملك، لعيون رشيد، خدمة راعية. الشباب لا تنسون بالاشتراك، اعجابات.